بنسمع كتير بقى حاجات جميلة كده، اللي هو يعني حط بقى الفيجن بورد بتاعتك وابدأ حط نواياك وحط أهدافك. ليه؟ علشان أكني هو ده الأوردر اللي أنا بطلبه. إحنا عندنا معلومة عظيمة جدا بس مش مستوعبينها بعمق كبير، إن ربنا عز وجل سخر لينا هذا الكون. بس في كثير من الناس عايش إن هو اللي متسخر للكون، اللي هو عايش بنظرية لو الظروف سمحت. طب لو الظروف ما سمحتش خلاص، فأنا قبل ما أعمل حاجة هستأذن الظروف، يا سمحت لو سمحت يا ظروف ممكن أعمل المشوار ده؟ لأ. كأني بالظبط بقول إن في واحد قال لي إن العمارة اللي هتسكن فيها إحنا جايبين ليها حارس أو أمن أو بواب، عشان هو لما هتطلب منه حاجة هيعملها. فأنا بقيت في العمارة قبل ما أطلع أتصل بواب أقول له هو أنا ممكن أخرج النهاردة الساعة 7؟ عندي معلش مشوار مهم. فأقول لي لا لا مش عايزين دوشة، اطلع بيتك يلا. يا عم ايه اللي انت بتقوله ده يعني؟ فبدل ما انا فاهم ان هو متسخر لي، بقيت انا اللي متسخر له. فلو الظروف سمحت خلاص تمام، الظروف ما سمحتش احنا اسفين نرجع مفيش. لكن لما انا ببدأ استوعب، ووعي بيبدأ واحدة واحدة يتسع، ان ربنا عز وجل قال لي ان انا سخرت لك كل حاجة بس انا لسه مش عارف الزراير، بجرب في الزراير، دوست كده مش عارف ايه فتح، ودوست كده الا لسه ماشي لغاية لما بتعلم واحدة واحدة. فانا لما بحط نية، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، اللي أنت نويته هتاخده. فأنا خدت إيه بقى؟ ده نيتي. وات ايفر بقى، لكل امرئ ما نوى. احنا ساعات بنسمع الكلام ده، او نسمع الاحاديث او نسمع الايات على انها حاجات لسه هتحصل. لا، هو انا بس محتاج اخد بالي ان هو ده اللي حاصل اصلا، هو مش لسه هيحصل. يعني اللي انا عايش فيه دلوقتي هو اللي انا نويته قبل كده، فاللي انا هعيش فيه بعدين هو اللي انا بنويه دلوقتي برضه. بس احنا دايما مش شايفين انا لسه جاي، فتعالى بقى نشوف ايه اللي جاي، هشوف الكلام ده صح ولا غلط، بس انا مش واخد بالي اصلا ان هو ده اللي انا عايشه اصلا، ده اللي موجود دلوقتي حالا، ده واقعي الحالي، هو ميكس ما بين كل الحاجات اللي انا نويتها. فشغلانتي عليكم انفسكم، لما انا بظبط نفسي، الواقع مراية بيطلع لي ظبطة نفسي الجديدة. ظبطت نفسي اكتر يروح مطلع لي ظبطة نفسي الجديدة. مش عشان اقول ايه بقى انا قاعد بظبط بقالي كتير، كأني بالظبط ايه بقى انا كل ما اسرح شعري يطلع منكوش في المرايه، ايه القرف ده، غيروا لي المرايه دي. ماشي، انا ممكن محتاج اغير الكريم، الزيت، اغسله، ما اعرفش اعمل احلقه، اشوف اعمل ايه. بس المرايه ملهاش دخل، هي المرايه بتطلع لي شغلي، فالواقع بيوريني انا عامل ايه معايا. ان احسنتم احسنتم لانفسكم، ومن يتزكى فانما يتزكى لنفسه. فأنا اللي بعمله هيبان لي. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه، اللي أنا بعمله هلاقيه من الآخر يعني فإيه بقى الكلام ده مش معناه إنه لسه هيحصل، ماشي هو طبعا لسه هيحصل، بس هو في نفس الوقت ده اللي حاصل، إيه اللي أنا لقيته بقى دلوقتي. فأبدأ ألعب، لأن كتير مننا، دايما بحب أكد على المعلومة دي، كتير مننا بيبقى عالق في وعي الضحية في بعض المساحات، مش لازم في كل المساحات في حياته. فبستقبل الداتا الأسهل إن ألعب دور الضحية. ده دور ممتع وجميل ولذيذ وسهل وبيبيع حلو. يعني معظم الأفلام اللي إحنا دخلناها فيها ضحية يعني، وبتبيع، بتجيب شغل كويس. فأنا لما ببقى عالق في وعي الضحية، بمعنى إني أول ما ألاقي إن في مشكلة حصلت لي في حياتي أبدأ أشوف مين الوحش في المعادلة. بابا منه لله، ماما حسبي الله، مديري، الظروف، الطقس، العملة، الدولار، يعني في حد غيري؟ أنا تمام، أنا تمام. أنا لو تعرفوا أنا قلبي أبيض زي الفل، أنا يعني والله لو حد بس مش عارف إيه، ونقعد نقول مثل هذه الكلمات. يعني مش معنى كلام إن إحنا وحشين، لكن طالما ده اللي طلع لي في المراية، فأنا محتاج آخد بالي إن أنا عندي حاجة جوايا محتاج أشتغل عليها. هنفضل نعيد ونزيد في هذه المعلومة وكل شوية هننساها. ودي قيمة وذكر، فإن الذكرى تنفع، مش كل الناس المؤمنين. فكتير احنا بنتذكر وايه، نعمل سكيب، او نتذكر اوكي انتبهت، خدت بالي، هبدأ اظبط القصة دي. فابدأوا حطوا لأنفسكم نوايا تكونوا مصدقينها.
مش نوايا علشان أكون حطيت نوايا. لأن محتاج أنتبه جدا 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 تاني إن الكون مبني على قانون الصدق، أحد القوانين الضخمة جدا في الكون. يعني إيه؟ في تجربة اتعملت في كتاب اسمه تجربة النية للين مارجريت، ممكن أبقى أنزل لكم صورته أو حد لو عايز يقرأه يعني. المهم يعني، في أحد الفصول في هذا الكتاب، إن الراجل اللي عمل جهاز كشف الكذب حب يختبر، يعني الجهاز بطريقة ما بيتصل بالمخ وبيتصل بالذبذبة بتاعت الجسم، فالشخص لما بيقول كلام صادق وهو مصدقه ومؤمن بيه بتطلع ذبذبة، ولما بيقول كلام هو مش مصدقه أو بيكذب تطلع ذبذبة تانية. فهو بيكشف الكذب عن طريق الذبذبة بتاعتك، تردداتك، الطاقة اللي أنا قاعد فيها. فحب يختبر ده مع الشجر مش مع البشر. فوصل الجهاز بطريقة ما بشجرة، وبدأ يقول أنا هحرق الشجرة. وبدأ فعلا يجيب نار ويقرب من الشجرة، ويبدأ يحط النار على الشجرة، فبلاقي الجهاز بدأ يقرب. راح عاد التجربة تاني وقال أنا هحرق الشجرة، وجاب النار وقرب من الشجرة، قرب من الشجرة وقرب من الشجرة، الجهاز ما اتحركش. وطلع بقى بقانون مرعب، إنه يعني المرة الأولى قال إن أنا كنت بجد هحرق الشجرة، أنا فعلا كنت هحرقها. المرة التانية أنا كنت بقول كده بس. تخيلوا. ففي المرة اللي هو كان صادق فيها الشجرة قرت الذبذبة بتاعته، فالجهاز استجاب. المرة التانية هنقول هحرق هحرق هعمل زي ما بيقولوا، ده بيقول كلام وبينزل على ما فيش خلاص. أنا عارف إنه مش صادق، اللي بيقوله غير اللي جوه. فلما أنا ببقى واعي على الفكرة دي، أنا بحط نية مش عشان اسمي أنا نويت، مش أنا بجد. من أحد دلالات إن اللي أنا نويته ده حقيقي إن أنا أكون مصدقه. وعشان كده مهم أبدأ بحاجات بسيطة. أبدأ بحاجة بسيطة، ما أحطش بقى أنا نويت في 2025 إن أشتري جزيرة المالديفز مثلا. خلاص أنا يا جماعة هشتغل على ده، ما عنديش مانع. لو أنا مصدق ده تمام. طيب لو أنا مش مصدق إيه اللي هيحصل؟ انتبهوا للي هقوله. مش هشتريها، بس هوصل لغاية اللي أنا مصدقه. وده كتير جدا بيحصل، ان احنا ساعات بنحط نية، بس لان البعض بيكون مثالي فما بياخدش باله انه حقق 60 70 80% من هدفه، فبيزعل لان الهدف ما اتحققش. لا، هو انت حققت، وانما لكل امرئ ما نوى. فانا كان قوة نيتي 70 فخدت ال70. اظبط بقى ال30 اللي فاضلين وكملهم، مش تدمر ال70 وابدأ من الصفر تاني. دول بقى اصحاب نظرية يا الحاجة تتعمل صح يا ما تتعملش. طب ما عادي، يا الحاجة تتعمل صح، يا تتعمل صح ب60% وابقى أكمل ال40، يا تتعمل صح 70% وأكمل ال30، يا تتعمل صح 20% وبعدين 30 وبعدين 40. ليه يا صح يا تتعمل صح يا ما تتعملش؟ في ما بين الكلمتين دول، يعني ما بين 0 و100 في 99 رقم، لو يعني احنا ماشيين بالرقم. فالقصة محتاجة مني إني أبدأ واحدة واحدة، أدرب نفسي على الصدق علشان يتفعل عندي مخرج صدق، علشان يتفعل عندي إن الله ينصرني. لأن دايما دايما بنسمع الآية بتاعت ألا إن نصر الله قريب. تمام. فمن علامات إني أنا يعني مصدق وات ايفر بقى الهدف اللي أنا حاطه في دماغي والقصة اللي أنا بعملها إيه، إن ألاقي الأشياء اللي بتساعدني قريبة مني. بس المشكلة إن أنا ممكن ما أطبقهاش، لأني حاطط في دماغي إن الحاجة دي مش هتخلص غير كده. فبيتقفل عندي باب خطير جدا وممتع جدا، ويعني اللي بيدوقه بيستمتع بيه ويبقى نفسه طول الوقت الباب ده يكون مفتوح، من حيث لا تحتسب. ان احنا كتير بنبقى عالقين من حيث نحتسب. انا ان شاء الله مرتب نفسي ان انا جاي لي جمعية في الشهر الفلاني، انا ان شاء الله مرتب نفسي ان المرتب بينزل يوم كذا، انا ان شاء الله كل ده من حيث احتسب. بس الرزق اللي بيجي لنا والابواب اللي بتتفتح من حيث لا نحتسب ليها مذاق تاني خالص. مش معنى الكلام ان من حيث نحتسب وحش، بس الخلل اني ابقى عالق بس من حيث احتسب. وده اللي بيخلينا متوترين، ان انا مش عارف ايه اللي هيحصل فانا متوتر، مش عارف الحل هيجي منين فانا متوتر. لكن لما ابقى كونكتد بربنا واتحرك من ساعتي
ومصدق ان ربنا وعدني لو انا عملت كده هيرزقني من حيث لا احتسب، ببقى قاعد عندي شغف. هتتحل ازاي المرة دي؟ هتفرج ازاي؟ هتتظبط ازاي؟ ولما بيبقى عندي حال بقى، والتجربة دي تتكرر في حياتنا كتير، بنصدق ويبقى عندنا يقين إن ربنا هيرزقنا من حيث لا نحتسب. وببقى مش عايز أعرف، خلاص مش مشكلة بقى أعرف. ودايما دايما القصة المشهورة جدا، سيدنا موسى لما جاء فرعون وجنوده قدامه البحر، هو ما كانش عارف المخرج منين. أنا ما أعرفش المخرج منين، بس أنا عارف حاجة واحدة: إن معي ربي سيهدين. هو ربنا هيهديني، بس يعني ايه اللي هيحصل انا مش عارف. طب ايه الحل انا مش عارف. طب ايه الخطوة الاولى حتى انا مش عارف صراحة. مش عارف. اللي انا عارفه حاجة واحدة بس: هدي الطاقة بتاعتك. يا عم هدي طاقة ايه؟ ده فرعون قاعد بيجري ورايا والناس حواليا بيقولوا انت وديتنا في ده قدامي بقى مفيش كلام. كلا، ان معي ربي سيهدين. هو ظبط طاقته فأوحينا. لما ظبط طاقته، قرأ الطاقة، قرأ الوحي، فهم الرسالة، فهم الداتا. ومن حيث لا تحتسب، لان لو انا في هذه اللحظه كل اللي احتسبه ان احنا يا جماعه تعالوا نحفر خندق، تعالوا نستخبى ورا الجبل ده، تعالوا نحاول ننزل في الميه ونعوم، تعالوا يعني كل الحلول اللي هتجيلي من حيث احتسب. لكن عمر ما حد هيجيله حل ان كل المصيبه السوداء دي موجوده حوالينا وراح جه سيدنا موسى ماسك العصايه وقعد يضرب الميه. ده الحل يا سلام. يعني لو اي حد شافه يقول لك ده انت بتهرجه. بس هو ده الحل. ده الحل اليسير. مش لازم بقى ان انا يعني هيكون ده الحل ان انا ايه خلاص بقى انا دلوقتي. يعني في بعض الناس حلول مشاكلها في حياتها انها تدخل تنام. مش نام حضرتك، مش هروب. لان هو انا في الحقيقة المشكلة دي محتاج احلها بكرة الساعة 12 ظهرا. الساعة دلوقتي مثلا 10 مساء. فانا لازم دلوقتي؟ لا، ومش لازم دلوقتي. ممكن ان شاء الله الساعة 9 الصبح هشتغل على الموضوع ده. فانا دلوقتي هنام. انا هنام لاني تعبان. فانا بحترم طاقتي. هدخل انام. المشكلة دي إن شاء الله بكرة ربنا يرزقنا الحل. قد بقى يأتيني الحل بأي طريقة. بس من وجهة نظر حد تاني، ده أنت ما عندكش ريحة الدم. يعني عندك امتحان بكرة وقاعد تنام. يعني مش عارف عندك أمك ماتت وأنت داخل تنام. أنت مش عارف أنت يا ست. أنا تعبان هدخل أنام. دي سعتي الحالية. لأن إحنا كتير قوي بنقدر الشخص اللي بيهري. والقصة دي قد إيه اتباعت طبعا في الميديا أو إن بقى واحد مثلا مش عارف مراته اتقتلت ولا مش عارف ابنه عملوا فيه إيه، وهو كان مطلعينه من حادثة، فبقى معلقين له المحاليل ومش عارف يقعد يقطع في المحاليل. وقام بقى عشان ينقذه. ده جامد جدا بقى، ده فظيع. ده اللي هو بقى إيه يعني. طب يا عم، طب بس كمل المحلول للآخر. لا، قطع بقى في القصة. فده بيتباع دايما وبينتقل للوعي بتاعنا. أيوه، أيوه. اوعى تحترم وجعك، دوس على وجعك. والصباع اللي يوجعك اقطعه، ولو التاني وجعك اقطعه. يا عم طب طب وبعدين؟ فبالراحة يعني. ليه الصباع اللي لو صباعي وجعني معالجه؟ ليه تقطعه؟ ليه يعني؟ ليه القسوة على الذات؟ فواحدة واحدة كل ما أقدر ابقى واعي على اللعبه دي، وابدا افعل اسم الله اللطيف. اتدرج. الله لطيف بعباده. فلينظر ايها ازكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف. خلي عندك لطف. ان ربي لطيف لما يشاء. ابقى فاهم ان المشيئه مصاحب معها اللطف. فانا محتاج ابقى عندي لطف. عندي لطف بمعنى عندي تدرج. بحترم خطوتي، بحترم سعتي ومستمر بيها. مفيش حد مستمر مش هيوصل. مفيش حد مستمر الكون لن يستجيب له. نو واي. انا لو مستمر وكان وزني معرفش كام هخس. خلاص. انا لو عمري ما عرفت حاجة في الرياضة وبدأت استمر بمعدل يناسبني وقعدت كده شهر اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سنة سنتين تلاتة اربعة عشرة هبقى رياضي. نو واي يعني. بس احنا ساعات لما بنكون عالقين في الوعي المثالي عايزين نخلص. هات من الاخر، هات الزتونة، هات النهي، هات مش عارف ايه. خلص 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 خلص. ده مش معناه إن هذا الوعي خطأ. هو صح في بعض المحطات، بس ما ينفعش يبقى لايف ستايل.
لايف ستايل ده انا قاعد احرق بنزين على الفاضي، انا مش سايق العربيه وقاعد ادوس على البنزين، مش بعمل حاجه. فدايما بحب اقول السواق الشاطر مش اللي بيجري بالعربيه، السواق الشاطر اللي بيعرف يجري بالعربيه، ويعرف يوقف العربيه، ويعرف يهدي سرعتها، ويعرف ياخد المطب، ويعرف يركن، ويعرف يطلع من الركنه، ويعرف امتى عايز تتفول وامتى عايز تصين. ده احاط باحتياجاتها. المبتدئ هو اللي عايز يجري بالعربيه، فدايما المستعجل عايز يوصل بسرعه. في حين ان انا لو قدرت اشتغل على وعي هوصل اسرع.